انا عمارتي ومعيد الحكايه عرب وما اصجم بالتلولاي ما لحوشتي هالمالحه من بعيد ما اكل السمكه الما مسمايه خير وبضار ما ودع السكين شوف العين عارج مو بظلمايه ما اكل البربش والخضير حذاي اعبر على الكوشم واكسر فياي هذا انا نسر ما راب ويا غراب واستخطيها من تعرض الفختايه بالعظيم من غط اعبر على ام العاج واطلع من صدر طينه الحلفايه.